في البدء لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولأهمية ذلك في استمرار القناة. في عام 1911 استقل الركاب قطارا تابعا لشركة زانيتي الإيطالية من مدينة روما في إيطاليا متجهين إلى ميلانو. وانطلق القطار من روما متجها إلى ميلانو، وسار القطار في طريقه عابرا نفقا، ولكن القطار لم يخرج منه أبدا واختفى تماما منذ عام 1911 حتى وقتنا الحالي. ما قصة ذلك القطار الملقب بالقطار الشبح؟ وكيف اختفى؟ وأين ذهب؟ ولماذا لم يظهر إلى وقتنا الحالي؟ وكأنه فص ملح ذاب في الماء. تابع للنهاية لتعرف كل شيء. في بداية القرن العشرين كانت الثورة الصناعية في أوروبا في أوج قوتها، وكانت هناك طفرة صناعية كبيرة في وسائل المواصلات، وكانت الكثير من الشركات تتسابق بكل الطرق الدعائية لجذب الناس إلى رحلاتها الفاخرة في السفن والقطارات. وكان من بين تلك الشركات شركة إيطالية تدعى زانيتي، قامت بصناعة قطار فاخر لم يكن له مثيل في ذلك الوقت في إيطاليا. وقامت الشركة بعرض حملات دعائية لرحلات القطار الفاخرة. سارع الأغنياء وأبناء الطبقة المتوسطة للحصول على تذكرة القطار التي لم يتمكن من شرائها إلا القليل، حيث كانت باهظة الثمن في ذلك الوقت، ولكن لم يكونوا يعلمون بالمصير المشؤوم الذي ينتظرهم داخله، وأنهم لن يعودوا إلى الأبد. كان القطار يتكون من 3 عربات، وعلى متنه 106 من الركاب، وكان من المفترض أن تستغرق الرحلة عدة ساعات. صعد الركاب فرحين بعد حصولهم على تلك الفرصة الرائعة للسفر على متن القطار الفاخر الذي كان يتمنى الجميع فرصة السفر على متنه والاستمتاع برحلته. كان كل شيء بخير حين بدأ القطار في الانطلاق، وانطلق القطار بالركاب الفرحين، وبعد ساعات قليلة وصل القطار إلى نفق جبل لومباردي، حيث يخترق النفق الجبل بامتداد 1 كيلومتر. كان من المفترض أن يخرج القطار من النفق بعد دقيقة واحدة، ولكنه لم يخرج منه إلى الأبد. قامت الشرطة الإيطالية بالبحث عن القطار، وفتشوا النفق والطريق رأسا على عقب، ولم يجدوا القطار أبدا، وكأن الأرض ابتلعته. حاولت الشرطة الوصول إلى أي شيء يفيد التوصل إلى ما حدث للقطار، ولكنهم لم يتوصلوا إلى أي شيء. ثم بدأ يظهر لهم بصيص أمل قد يفسر ما حدث للقطار، وذلك عندما اكتشفت الشرطة الإيطالية أن هناك راكبان قد استطاعا النجاة من القطار. وسارعت الشرطة باستدعاء الراكبين، وتم استجوابهم والتحقيق معهم حول ملابسات ذلك الحادث الغامض. كان الذهول باديا على وجوه الراكبين، وكأنهم قد خرجوا توا من باب من أبواب جهنم. قالوا وأثر الصدمة ما زال باديا على وجوههم أنهم أثناء اقتراب القطار من الدخول لذلك النفق غطت طبقة ضبابية غريبة القطار بالكامل، ثم انتشرت تلك الطبقة في داخل القطار حتى رآها كل المسافرين، وكانت كثافة تلك المادة البيضاء تزداد، مما سبب للركاب حالة هلع ورعب يفوق الوصف. كان الراكبان الناجيان جالسين في مقاعد بالقرب من باب مفتوح، فقرر القفز من القطار فرين بحياتهما، ثم شاهدا القطار يختفي أمام أعينهما وهما في حالة من الذهول الشديد. وبعدما يأست الحكومة الإيطالية في العثور على أي أثر للقطار، قررت إغلاق مدخل ومخرج ذلك النفق الملعون بالحجارة نهائيا. وأثناء الحرب العالمية سقطت قنبلة على النفق لتدمره بالكامل كأن لم يكن من الأساس. إذن فأين اختفى ذلك القطار؟ ألا توجد أي تكهنات تدل على وجوده في مكان ما؟ وأين اختفى بركابه 104؟ هل يعقل أن يحدث هذا الاختفاء؟ لم يكن اختفاء عاديا، كان اختفاء كاملا غامضا وغريبا ومحير. فهل كان هناك أي أخبار عن ذلك القطار يمكن أن تفيدنا لشيء عن مصيره؟ منذ 400 عام في مدينة مودينا الإيطالية زعم كاهن أنه رأى شيئا كبيرا معدني وله نوافذ كثيرة، وفي داخله أشخاص يرتدون ملابس غريبة
لم يكن يرتديها الناس في ذلك الوقت، ولكن هذا حدث منذ 400 عام. فهل سافر القطار عبر الزمن إلى الوراء؟ وفي عام 1840 بعيدا عن إيطاليا وعن قارة أوروبا حدث شيئا غريبا جدا، وذلك في دولة المكسيك في أمريكا اللاتينية، حيث ظهر هناك 104 شخص في مدينة مكسيكو ويرتدون ملابس غريبة. ظهروا هناك وكأنهم انزلقوا من عالم آخر أو سافروا عبر الزمن، وزعموا أنهم جاءوا من روما في إيطاليا عبر قطار. حققت معهم السلطات في ذلك الوقت ولم يصدقوا روايتهم وشكوا في أمرهم، فقاموا بإحضار طبيب نفسي يدعى خوسيه ساكسينو ليتأكدوا من سلامتهم العقلية، ثم اقتادوهم مباشرة لمصحة نفسية، ثم لم تدون أي أخبار أخرى عن أولئك الأشخاص بعد ذلك. ولكن كان هذا منذ 71 عاما، ولم يكن هناك أي سكك حديدية ولا قطارات، بل لم يكن تم اختراعه بعد، ولم يكن ظهر إلى الوجود من الأساس. فهل سافر القطار عبر الزمن مرة أخرى؟ أم أن بالقطار شيئا ما غامضا لم يكشف سره بعد؟ وكيف انتقل هذه المرة إلى قارة أخرى؟ فهل دخل القطار في فجوة زمنية أو في صدع زمكاني كان في ذلك النفق؟ ومرت السنين حتى نسى الناس القطار وقصته الغامضة، إلى أن زعم مجموعة أشخاص أنهم شاهدوا قطارا ينطلق بدون موعد وصول ولا أي سجلات تفيد الوصول. كان ذلك في قرية زفاليتش في 29 من شهر أكتوبر من عام 1955، حيث زعم بيوتر أوستمينكو، وهو أحد عمال السكك الحديدية الذي يراقب الإشارات، قال أنه رأى قطارا غريبا يبدو قديما وبدون سائق ويجر 3 عربات ونوافذه مغلقة، وقال أنه لم يكن مدونا في سجلات الوصول. أبلغ العامل المسؤولين مخبرهم بما رأى، مع أنه لم يسمع أبدا من قبل حادثة اختفاء قطار زانيتي. نشرت ذلك الخبر كثيرا من الصحف الأوكرانية في ذلك الوقت. رجح البعض أنه هو قطار زانيتي المختفي، ولكن كيف ذهب القطار إلى أوكرانيا؟ فهل ينتقل القطار فعلا عبر الزمن إلى أماكن وأزمنة مختلفة؟ لم يقدم العلم لنا أي تفسيرات عما حدث لقطار زانيتي إلا من يؤمنون بنظرية السفر عبر الزمن، حيث تؤكد قصة قطار زانيتي نظرية السفر عبر الزمن، واستدلوا بأن القطار انتقل إلى أزمنة وأماكن مختلفة. وادعى البعض بأن هذا القطار الشبح يظهر بين الفينة والأخرى في أماكن وأزمنة مختلفة. حاول البعض التوصل إلى تفسير منطقي لما حدث للقطار، وقالوا أن القطار تعرض لحادث مأساوي، وأن شركة زانيتي تعاونت مع الحكومة الإيطالية لإخفاء سر ذلك الحادث، وأن الحكومة الإيطالية أخفت الحقيقة عن الشعب الإيطالي وعن العالم، ليظل الموضوع خفيا لا يعلم تفاصيله أحد. ولكن لو افترضنا صحة هذا الادعاء، لأعلن على الأقل بعض الأشخاص الذين شاهدوا الحادث الحقيقة في إيطاليا أو خارجها، وإلا كيف ستختفي آثار حادث كهذا الحادث العظيم؟ لم يكن قطار زانيتي هو الوحيد الذي تعرض لهذا الحادث. تعرض الكثير من قبل من القطارات والسفن والطائرات إلى حوادث مشابهة لذلك الحادث، ولعل أشهرها سفينة الهولندي الطائر، وكذلك طائرتان الرحلة 914 والرحلة 513 اللتان كانتا متجهتان إلى سانتياغو وميامي، وكذلك السفينة ماري سيليست. وكذلك لم يكن النفق الذي اختفى فيه القطار هو المكان الوحيد الذي حدث فيه هذا، بل كان هناك أماكن كثيرة حدث فيها حالات كثيرة من الاختفاء، منها ما يفوق هذا الحادث دهشة وغموضا. فحدث حالات كثيرة من الاختفاء في مثلث برمودا، ومثلث التنين، ومثلث ميشيغان، ومثلث بينينغتون، حيث اختفت مئات الطائرات ومئات السفن في ظروف غامضة في تلك الأماكن المرعبة.
قامت أغلب الدول التي تقع بها تلك الأماكن الغامضة بإجراء الكثير من الدراسات حول حقيقة تلك الأماكن ومحاولة التوصل إلى تفسير علمي لها وفهم حقيقة ما يحدث في تلك الأماكن من حوادث اختفاء التي طالما حيرت الكثير وعجز الجميع في إيجاد تفسير منطقي لها. وبعد أن يأست كل الدول التي تقع بها تلك الأماكن الغامضة في إيجاد تفسير منطقي واحد لما يحدث في تلك الأماكن، أصبح الاعتراف بخطورة تلك الأماكن أمرا رسميا في أغلب دول العالم لتبتعد عنهم خطوط الملاحة، ويظل الموضوع لغزا محيرا لم يكشف سره حتى الآن. إذن فلماذا تختفي تلك القطارات والسفن والطائرات في تلك الأماكن المرعبة ولا تعود أبدا منها، ولا نجد أي آثار لهم بعد ذلك؟ فما هو التفسير المنطقي والعلمي لما يحدث في تلك الأماكن؟ يقول الكثير من العلماء والباحثين أن تلك الأماكن التي يحدث بها تلك الحالات الغريبة من الاختفاء ترجع إلى ما يسمى بالفجوات الزمنية أو صدع الزمكان الذي يصيب تلك الأماكن، بحيث ينحني نسيج الزمان أو المكان في تلك الأماكن، فتصبح تلك الأماكن بوابات للوقت ومدخلا للزمن يتم تمثيله كدوامة من الطاقة، والتي تسمح للمادة بالانتقال من نقطة في الوقت إلى أخرى أو من نقطة في المكان إلى أخرى عن طريق المرور عبر تلك البوابات. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.